على هنا شوي علينا الفرح عليه. فتحت، الله يساعدك حجي. اهلا وسهلا. مأجور ان شاء الله، هذا موكب موسى بن جعفر، بس ما يصير النعمة تشمرها بالقاع. هاي العالم من تدوس يروح ثوابك ببلاش. هم جايين زوار، فيجوز لك يذبونه او هاي، هذا ما يصير، هذا ما يصير. يعني هذا السلام ورحمة الله وبركاته، هذا ما يصير. المفروض اذا غيرنا هاي. ما يخالف، هسه من تسوون اكل لا تسوي الماعون كبير حتى الزاير ما ياكل من عنده ويشمره الباقي بالشارع والعالم تجي تدوس النعمة. الماعون اسوي هيك صغير، خلي بيه مثلا تمن برياني، تمن وقيمه. صحيح. مو صحيح لو لا؟ صحيح. حتى ثوابك يوصل. صحيح. والله يتقبل ثوابكم ان شاء ربي الله. يحفظك ان شاء الله. يعطيكم الاجر. دكتور علي. حق محمد والد. مأجور على هاي هاي الكلام. نصيحة طبعا، لا تزعل منها. لا. أنت صاحب بالعكس. موكب وهاي. انت بس الله نصيحة عليك. هاي. نصيحتك نصيحة خويتك ونصيحة للزائر. الزائر من يشوف هاي الكلام الطيب والحكاية الحلوة يرتاح بهذا الكلام. الله. واشكرك. انا رحم احبك. الله والديك اغاتي. الله يحفظك. الله يخليك، الله يستر عليك.